سيداتي انساتي سادتي، رحب فيكم جميعا في حلقه جديده ومميزه من برنامج فورورد، برنامج المعلومات والترفيه من شركه عبد اللطيف جميل للسيارات. في اواخر العام الماضي اصدر سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله قرار تمكين قياده المراه. هذا القرار قوبل بترحيب وحفاوة كبيرة على المستوى الداخلي وعلى المستوى الدولي، وكان هذا القرار واحد من سلسلة قرارات جاءت في سياق تمكين المرأة السعودية وتفعيل دورها كجزء مهم وأساسي في النهضة الوطنية للمملكة. الدولة بجميع قطاعاتها كرست كل جهودها لتمكين المرأة وتعزيز دورها في المجتمع، وكثير من الشركات الخاصة قامت بتبني قرارات التمكين وساهمت بشكل أو بآخر في دعم المرأة السعودية وتفعيل دورها في المجتمع. ولعل من أبرز هذه الشركات شركة عبد اللطيف جميل للسيارات. خلونا نشوف مع بعض هذا التقرير فيه أبرز المساهمات للشركة في الدعم وتمكين المرأة السعودية. ولا غمارة أربط حزامي وأمشي نظامي مقطع إشارة. هي على طول على طول سيدة سيدة على طول، والقار عندي مفصول والبوري صوته طاطا طاطا. على طول على طول سيدة سيدة على طول، والقار عندي مفصول والبوري صوته طاطا طاطا. عاليمين جنب عاليمين خلوني أعدي وجنبوا لي يلا عاليسار، ما راح أهدي ما راح أهدي ما راح أهدي. زي ما شفنا في التقرير، شركة عبد اللطيف جميل للسيارات كان هدفها دعم جهود تمكين المرأة السعودية لرفع قدراتها وتنمية مهاراتها وإمكانياتها من خلال البرامج والمنتديات والفعاليات اللي نظمتها وشاركت فيها، هذا كله تحقيقا لأهداف برنامج التحول الوطني 2020 ورؤية المملكة 2030. اليوم يسعدني أن نستضيف معنا نخبة من السيدات من شركة عبد اللطيف جميل واللي لهم دور كبير في تحقيق أهداف الشركة، وبرهنوا للجميع أن المرأة السعودية جزء فاعل ومهم في تنمية المجتمع والوطن. رحبوا معايا بالأستاذة يارا محمد بشراحيل، مدير عام العلاقات العامة والاتصالات بشركة عبد اللطيف جميل للسيارات. وأيضا الأستاذة برلنتي شمس الدين من قسم المبيعات. واخيرا الاستاذه فاطمه المالكي من اداره الموارد البشريه. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا، تفضلي. هلا وسهلا فيكم، نورتونا في برنامج فورورد. اولا، ثانيا نفتخر فيكم كسيدات سعوديات. أهلا وسهلا. دوركم فاعل ومهم في المجتمع. سؤالي الأول ليارا وبرلنتي وفاطمة، لكم كم تشتغلوا في شركة عبد اللطيف جميل للسيارات؟ تقريبا الآن 7 شهور. 7 شهور يارا؟ 6 شهور. 6 أشهر برلنتي وفاطمة؟ 9 شهور. 9 شهور؟ طيب يارا، كيف تشوفي القيادة حتأثر على المرأة العاملة؟ قرار قيادة المرأة جاء أعتقد في وقته الصحيح. أوكي. فحيفعل دورها في المجتمع ويمكنها من المساهمة في تحقيق أهداف رؤية 2030. كويس. هذه النقطة الأولى. بالنسبة لكوني أنا امرأة عاملة، فأعتقد القرار فتح لي المجال أني أنا أبحث على فرص وظيفية تكون مفصلة لي ولمؤهلاتي وإمكانياتي. وغير كذا أهم شيء أنا أعتقد عندي الاستمرارية على رأس العمل. فبسبب العطلة تعرف السواق وما تسواق والأشياء دي أحيانا بتكون بتضيع علينا فرص وظيفية كثير أو نعم. استمرارية في الوظيفة. نعم. فالقرار ده حيساعدني أستمر، وهذا حيفتح لي مجال إني أنا أتطور في وظيفتي وإن كويس. شاء الله أوصل لمراتب عالية.
كويس، موفق ان شاء الله يارا. الله يسلمك. سؤال لفاطمه، ايش التحديات اللي تواجهكم وكيف الشركه تدعم في تنميه مهاراتكم؟ والله شوف، التحديات كثيرة في مجال العمل بشكل عام، أي. خاصة بالنسبة للمرأة وفي مجال زي مجال السيارات، يعني أي. كثير من المجالات تعتبر المرأة جديدة فيها. صحيح. وهذا بحد ذاته تحدي كبير لها، لكن ما شاء الله المرأة يعني قاعد تثبت لنا يوم عن يوم انها قد التحدي ويعني سابقة بمراحل ما شاء الله. فيعني زي احنا عندنا مثلا في الشركة في خلال اقل من 3 اشهر وظفنا اكثر من 100 سيدة في مجال مبيعات السيارات فقط، فما شاء الله يعني واصلين. بالنسبة للجزء الثاني من سؤالك، احنا عندنا نوعين من البرامج التأهيلية لدعم الزميلات عندنا في الشركة. في برامج تأهيلية وبرامج تطويرية. تأهيلية مثل برنامج تدريب الممثلين وممثلات المبيعات اللي قلت لك عليه قبل أوكي. شوي. هذا مدته تقريبا 3 أشهر. 3 ما شاء الله أشهر. برلنتي كانت من الدفعة الأولى اللي تخرجوا ما منه. شاء الله. وعندنا برامج ما بعد، وفي برامج برضو خاصة بتدريب وتطوير المدراء، زي برنامج الابرنتس والمانجمنت تريني بروجرام. هذه خاصة ومهتمة بتدريب المدراء. فيما بعد التوظيف تعليم مستمر، سواء من خلال الاونلاين ثرو ALJ Academy بورتل، او من خلال مركز عبد اللطيف جميل للتعليم المستمر. جميل جدا، شكرا فاطمه. يارا ارجع لك، بس كيف حس القياده عند المراه، وهل ممكن تتبوأ مناصب كبيره ومهمه في الشركه، خصوصا انكم انتم في شركه من اكبر الشركات في المملكه العربيه السعوديه؟ ما شاء الله عليها المرأة السعودية على مر السنين أثبتت جدارتها وأنها أهل لتحمل المسؤولية، وعندها من القدرات والإمكانيات ما يأهلها أنها تمسك أي منصب تحط عينها عليه. والحمد لله احنا وجودنا في كوننا جزء من عبد اللطيف جميل ده جميل. دائما بيعطينا دافع اننا جميل. نقدم افضل ما عندنا، اننا كمان نراعي المعايير والجوده والاسم العريق للشركه، أي. ونقدم افضل خدمه لضيفاتنا. جميل. طبعا مع دعم الحمد لله الدعم الكبير اللي بنجده من الاداره وثقه زملائنا فينا. جميل جدا. برلانتي، سؤال، طالما انت في قسم المبيعات، هل في سياره معينه تتوجه لها المراه دائما، يعني اكثر من غيرها؟ ما في سيارة معينة أو مواصفات معينة، على أيوه. قد ما أنا كاستشارية أيه. أوجههم على الحاجة اللي يحتاجوها من ناحية الوقود، من ناحية الرنج في السعر، يعني إنه إذا كانوا يبغوا سيارة بالحدود هذه، أو من ناحية الاعتمادية والارتياحية اللي هم محتاجينها. كويس. طيب فاطمه، يعني في الموارد البشريه ايش الخطوات اللي قامت فيها الشركه لاستقطاب الكادر النسائي؟ هل في برامج معينه؟ هل في أكيد. إحنا عشان أصلاً نقدر نوظف أفضل الكوادر، إحنا أي. بنركز على نقطتين. النقطة الأولى هو إن إحنا بنستخدم أو بنتوجه للشانل الصحيحة والمناسبة عشان نوصل للكانديديتس اللي إحنا نحتاجهم. فطبعاً هذا صار بدعم من مركز عبد اللطيف أو باب رزق جميل بقيادة الأستاذة رولا باصمد، الرئيس جميل. التنفيذي لباب رزق جميل. جميل. وبالإضافة إلى مشاركتنا في عدد من يوم المهنة في عدد من الجامعات زي جامعة الملك عبد العزيز. جميل جدا. النقطة الثانية هو المزايا اللي بنقدمها للسيدات عندنا في أو الزميلات الموظفات، زي ساعات عمل مرنة، زي عروض وخصومات وعروض خاصة بموظفات الشركة. جميل. طيب يارا، بالنسبه للسيدات من العملاء، كيف الشركه تتعامل معهم؟ هل في برامج معينه عشان تستقطبهم بالنسبه للخدمات؟ أكيد طبعا. بمجرد صدور القرار كان أحد الأهداف عندنا أننا نهيئ صالات العرض لاستقبال السيدات. وإحنا كمان نسميهم عندنا في عبد اللطيف جميل الضيفات. زي ما تفضلت زميلتي فاطمة وقالت، وظفنا أكثر من 100 سيدة في صحيح. نقاط البيع. وبالنسبة لي أنا أشوف إنه ما في أحد حيفهم احتياجات المرأة أكثر من امرأة زيها، تعرف إيش اللي تبغاه وتوصلها للمنتج أو للسيارة اللي تبغاها. بعدين عندك وكمان أخذنا خطوة قدام، أننا عملنا تطبيق اسمه تويوتا ساودي سيلكت. التطبيق ده بيسهل على المرأة جدا إنها تدخل عن مجرد تطبيق تشوف السيارة اللي تبغاها وتشوف مواصفاتها وتختار اللي تبغاه وتقارن. ايوه، وتختار اللي تبغاه، يصير تكون عارفه وعندها فكره عن السياره اللي هي محتاجتها.
كويس. في كمان طبعا في مجال الإعلان كان عندنا إضافة لطيفة وظريفة لمسلسل خبيص وأبو حريص، اللي هي شخصية حصة صحيح. اللي بتمثل وهي نموذج للبنت السعودية الطموحة والشابة. جميل جدا. بلانتي بسألك سؤال، أول شيء تطلبه السيدات في السيارة هو الأمان، والأمان إحدى أولويات شركة تويوتا، ممكن تقولين أكثر عن هذه الميزة؟ عندنا شركة تويوتا من أفضل وأجود أنواع الأنظمة حق أجهزة الأمان. وكمان الشيء الحلو كمان إنهم بيعدوها بعدة اختبارات لقياس مدى الأمان فيها، لأنه هذا الشيء من أولويات الشركة. شكرا بلانتي، وأيضا شكرا لكم يارا محمد بشراحيل، مدير عام العلاقات العامة والاتصالات في شركة عبد اللطيف جميل، بلانتي شمس الدين من قسم المبيعات، وفاطمة المالكي من إدارة الموارد البشرية. تحية لهم. شكرا لك. شكرا، يعطيكم العافية، نورتونا، هلا وسهلا. في الحلقة الثانية من برنامج فورد سألنا جمهورنا بعض الأسئلة اللي تتعلق بالسيارات، واليوم بما أنه السيدات صارت تسوق خلونا نسألكم بعض الأسئلة اللي تتعلق بالسواقة، وخلونا نشوف مين معلوماته أفضل، الرجال المخضرمين في السواقة ولا السيدات حديثي العهد. خلونا نشوف مع بعض. السؤال الأول، ماذا تعني هذه الإشارة؟ ممنوع الدخول، ممنوع الوقوف، ممنوع الانتظار، أو ممنوع الوقوف والانتظار؟ جمهورنا الآن التصويت. ممنوع الدخول، ممنوع الوقوف، ممنوع الانتظار، أو ممنوع الوقوف والانتظار؟ يا ترى مين ياخذ النسبة الأعلى، الرجال المخضرمين ولا النساء؟ والجواب الصحيح هو ممنوع الوقوف والانتظار. خلونا نشوف النتيجة. أوه لا حول ولا قوة إلا 70% للبنات و60% للشباب. انتوا نسيتوا ولا تحتاجوا ترجعوا تدرسوا ثاني؟ شباب شدوا حيلكم لو سمحتوا، لا تفشلوني. يلا السؤال الثاني، ماذا تعني هذه الإشارة؟ اتجاه إجباري لليمين، انتبه منعطف يمين، ممنوع الاتجاه لليسار، أو أفضلية المرور لليمين؟ التصويت الآن. شباب لو سمحتوا، هذه الإشارة ماذا تعني؟ الإجابة الصحيحة، الجواب الصحيح هو انتبه منعطف يمين. وخلونا نشوف النتيجة ويا رب الله يستر. الحمد لله 93% من الشباب 89% من البنات ما شاء الله مذاكرين كويس، يعني في تنافس. خلونا نشوف السؤال الثالث الآن. السؤال يقول عند القيادة في الدوار أفضلية السير لمن بخارج الدوار؟ هل هذا الكلام صحيح ولا خطأ أو حسب الوضع؟ هل هذا صح أو خطأ أو حسب الوضع؟ أفضلية السير لمن بخارج الدوار، صح خطأ أو حسب الوضع؟ خطأ. أفضلية السير لمن هو بداخل الدوار. نشوف نسبة النتيجة. 98% البنات مبروك 95% للشباب. نشوف السؤال الرابع. إلى الآن البنات متفوقين 2-1. نشوف السؤال الرابع. لدى الوقوف عند الإشارة الحمراء يسمح بالالتفاف يسارا، صح خطأ أو حسب الوضع؟ صح خطأ أو حسب الوضع؟ نشوف الإجابة الصحيحة. خطأ. خلونا نشوف النتيجة. لسه 2-1 للبنات. تعادل حلو ممتاز. 96% من البنات 96% من الشباب. وبعرف مين اللي بس حيلف يسار والإشارة حمراء. أتمنى أنك أنت تاخذ يعني ترجع تراجع نفسك وترجع تراجع نفسك، أرجوكم لا تسووا هذا الشيء مرة خطر. شوف السؤال الخامس. يجب تغيير زيت الماكينة بشكل دوري كل 5000 كيلو، 10000 كيلو، 15000 كيلو، حسب نوع الزيت. التصويت يبدأ الآن. خلونا نشوف متى يجب تغيير زيت الماكينة، كل 5000 كيلو، 10000 كيلو، 15000 كيلو، حسب نوع الزيت. الجواب الصحيح هو حسب نوع الزيت. خلونا نشوف نسبة التصويت. 88% الشباب، 63% البنات. ما في مشكلة لسه، يعني هذه يمكن تيجي مع التعود مع الخبرة، والأهم أنه الأغلبية العامة جابوا الإجابة الصحيحة، لأنه كل شخص يسوق مهم يكون يعرف هذه المعلومات. شركة عبد اللطيف جميل أنتجت سلسلة من الأفلام على اليوتيوب بعنوان صنها بنفسك، تساعد أصحاب السيارات أنهم يحافظوا على سياراتهم ويتعاملوا معها بشكل صحيح ويومي. الشباب في مسلسل خبيص أبو حريص، أو بالأحرى السيدات بالأخص حصيص والجوهرة، حبوا يقدموا للسيدات مجموعة من النصائح تتفاوت من كيفية الحصول على رخصة سواقة إلى صيانة السيارة والمحافظة عليها بشكل يومي.
أكيد طبعا بصيانة بلدها. خلونا نشوف مع بعض إيش هي هذه النصائح. حتى نسوق صح. السلام عليكم مشاهدينا ومتابعين مسلسل خبيص وابو حصيص، عفوا قصدي ابو حريص. هذه الحلقة خاصة بسواقة السيدات علشان نتعلم بشكل صحيح وآمن. مدارس السواقة بجانب التدريب العملي على السواقة تعلمنا الإرشادات المرورية السليمة. طبعا الوحدة منا عشان تقدر تطلع رخصة سواقة لازم تكون مستوفية للشروط. يا حظك يا حصيص بتطلعين رخصتك قبلي. العبرة مو من بتسوق أول، المهم إننا نكون واثقين بأنفسنا. طبعاً اختيار سيارة مناسبة شيء مو سهل ويحتاج دراسة ووقت. شكل ولون السيارة مهم، لكن الأهم نتعرف على المواصفات المتوفرة فيها من ناحية السلامة والأمان واستهلاك الوقود. وفي النهاية نتمنى للجميع قيادة آمنة، ونقول لكم يعطيكم خيرها. تويوتا حافظ عليها بصيانة بلدها. شكرا بنات على هذه النصائح الجميلة والقيمة. وطبعا اللي حابة تطلع على الفيديو بإمكانها تشوفه على قناة اليوتيوب الخاصة بتويوتا. كيف يا ترى بيكون وضع الطرقات بعد ما تصير السيدات تسوق؟ سؤال اختلف فيه الكثير ما بين متفائل ومتحفظ، خاصة من ناحية الزحمة. فريق فورورد نزل الشوارع وصور التقرير هذا بعد ما السيدات بدأوا فعلا بالسواقة. خلونا نشوف التقرير مع بعض. كان إحساس جدا جميل، ما احنا مصدقين إنه احنا هنا في السعودية في بلدي وبسوق وبروح شغلي. شعور جدا حلو. خايفة مع إحساس يعني حماس. مع الممارسة الواحد يتعود. إنه العالم لسه متفاجئة بوجود السيدات اللي عم يسوقوا. تقريبا شهر ونص. 30 ساعة. شهرين. صراحة أنا يعني كانت عندي رخصة لأنه كنت عايشة في أمريكا. نحط حزام الأمان. أهم شيء بالنسبة لي ربط الحزام، وكنت أشيك طبعاً على العدادات والبنزين أهم حاجة. أول شيء الحزام. أول شيء أهتم في السرعة النظامية. هلا ما حسيت كثير بالمخاوف، بس بشكل عام أنا بخاف من الازدحام. لما أبغى أوقف وتكون بين سيارتين. أبعاد السيارة أنا كنت ماني عارفة لها صراحة، فكان لما أغير من لاين للاين كان هذا أكثر موقف يعني بالنسبة لي صعب. مو شيء سهل إنه أنت تمشي في الخط وكأنه أنت لحالك، لا، في لازم تخافي على نفسك وعلى الناس اللي معاكي. عن نفسي أنا لا، مرة مو مريح أبد. أنا كنت أسوق بكعب، بس تعلمت إنه عشان أتمكن من السيارة أكثر إني ما أسوق بكعب يعني. أقدر أروح يمين، بس أهم شيء ما يكون في إشارة ممنوع الالتفاف لليمين. لا، هو ما هو ممنوع إلا لو كانت في لوحة تقول إنه هو ممنوع. نصيحتي إنك تثق بنفسك وتختار السيارة المناسبة وتوكل على الله. زي ما تعلمتي تمشي، زي ما تعلمتي تركبي بسكليتة، زي ما تعلمتي تعمل أي شيء في حياتك تقدري تتعلمي تسوقي. عشان أول شيء إنها صديقة البيئة، ثاني شيء ما تصرف بنزين، ده أجمل شيء طبعاً. ومثل ما بدأنا حلقتنا، هذا القرار الحكيم بقيادة المرأة راح يكون له إيجابيات كبيرة بالأيام المقبلة. وشركة عبد اللطيف جميل راح توفر كل الدعم المطلوب لكل أخواتنا السيدات حتى يتمكنوا من قيادة سيارة مريحة وآمنة تلبي احتياجاتهم. نجدد الشكر لسيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله على هذا القرار الحكيم. والشكر لكم أنتم مشاهدينا على المتابعة. حلقة الليلة من فورورد انتهت، إلى اللقاء في حلقات قادمة إن شاء الله. تصبحوا على خير.